أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة. مشكلة السعال والكحة بتؤدي إلى تأثير في الجهاز التنفسي، كمان يعني لما بيكون عندنا بلغم. النهاردة معانا فينتوكوف. فينتوكوف شراب نوعين، في فينتوكوف بالسكر وفي فينتوكوف خالي من السكر. طبعا الفينتوكوف اللي بالسكر بيكون محبوب لدى الأطفال وبعض الناس اللي بيحبوا السكر، والفينتوكوف من غير سكر بيكون لدى الناس اللي بيفضلوه. ممكن كل الناس، وممكن الناس اللي بتعاني من بعض المشكلات في الجهاز الهضمي، مشكلات في السكر، مشكلات في الكبد الى اخره. النهارده فينتوكوف ثلاثيه في واحد، رخيص ب 10 جنيه ونص. كمان هو طارد للبلغم، مذيب للبلغم، موسع للشعب الهوائيه، كمان طعم مقبول. النهارده بنتكلم عن فينتوكوف. فينتوكوف بيهدي السعال، وكمان هو بيعمل على إذابة البلغم وفي نفس الوقت طرد البلغم. 3 في 1. النهارده بنلاقيها في فينتوكوف. فينتوكوف شراب آمن جدا لدى الكبار من 12 سنة. النهارده بنديك في برنامج روشتة مع فينتوكوف حياتك هادية. تحياتنا مع قناة شمس العالم الذهبية.